السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشتركاتي القديمات ومرحبا بالجديدات اللي جيتوني من عند أم رسلان. بالك تخلص المسابقة تهربوا. المهم يكون محتوى القناة عجبكم، يعجبني واحد كي يشترك عن قناعة. كيما واحد الأخت قالت لي شفت لك واحد الزوج فيديوهات ولا ثلاثة باش اشتركت، نقولها بلي نستعرف بك. هذه هي، وشكرا لكم اخواتي على التعليقات السلبيه اللي راه توصلني، بالعكس راه تحفزني بالبزاف. شوفوا اخواتي، هذا المحلول اللي نسموه هنا المحلول السحري راني حطيته، رانا الجميع اللي جرباته قراو التعليقات، يعني تخرج كوزينتها تولول. وراي الاخت ام عبد الرحمن ثاني اليوم راهي دارت عليه فيديو، وراهي نقات دارها كومبلي بتميله الشاطره او القسنطينيه الشاطره اللي تخدم البيرلاج. ام عبد الرحمن لتعليم البيرلاج. روحوا شوفوا كوزينتها وشوفوا دارها كيف خرجت تولول. نتمنى ان شاء الله باللي كي شغل حفزتكم. وانا راني مريضه، غسلت الكوزينه مرضتني، نكذب عليكم. على ذاك ما قدرتش ندير لكم اللايف، وزدت اليوم ثاني خرجت قضيت. شوفوا خياتي، كاين واحد الاخت حامل قالت لي اخت جيجي ما نقدرش نشرب الادويه تاع الطبيب. انتي ما قدرتي تشربي الادويه تاع الطبيب، وانا ما قدرت نرقد بلا ما نحط لك الوصفه. يعني نفرح بزاف كي كاش مشتركه تقولي الحمد لله. اول وصفه طبعا هي القرنفل الحامل ما ديريهش، فهمتيني؟ انا مانيش متاكده بلي الحامل دير القرنفل. شوفوا داروا في الحقيقه واحد الشخص قريب منا قال لك درتو حكمته السعله، دار عود كيما هكا في فمه حتى للصباح. قال لك الصباح تكذب الا كنت مريض بالسعله. اذا ماذا بينا نقصوا شويه الادويه. الوصفه الثانيه اللي نسميها عملاق الادويه هي البصل. احنا عمي الله يذكره بالخير كان يقول لنا هذاك البصل الرقبي هذاك كي يجي راح يرقد يدير شويه في الخبز وياكله، يعني السعله تخف. وشفت في اليوتيوب عنده واحد العامين هكا كل فايته، شفت هذه الوصفه تاع البصل. واش نحكموا اخواتي؟ نحكموا نقشروه، تحب تسكرفجيه تقطعيه ترحيه كيما تحبي، ديري فيه رايك. قال له كيما قبل الحي ندير راس الميت. هاي والله كيما تحبي اختي. والقشور طبعا ما ترميهمش، القشور راهي مفيده جدا. سبحانك ما خلقت هذا باطلا. ماذا بكم كما قلت لكم دعموا لي اختي دنيا ودين، الاخت رقيه راهي مغتربه في اسبانيا. ماذا بكم؟ القناه تاعها قناه دينيه جميله جدا، واحنا للاسف قليل اللي راه يدعم القنوات الدينيه. شوفونا بالحقيقه حكمت البصله قطعتها رقيقه جدا، هي من المستحسن تسكرفجيها باش يخرج الماء تاعها ليه. انا نحوس على الماء اللي فيها. طبعا هكذا كي تقطعيه وديريه في التقاشر تاع الطفل اللي يكون مريض بالحمى، يعني راح تهبط له اذا كانت حمى وخلاص، ما عندهاش كي شغل تكون ما تكونش تاع بنديس ولا تحكش حاجه. شوفوا هاي ليكم. شوفوا اخواتي، اذا جربتوا الوصفه اكيد راح تخرج عليكم. بارطاجيوها اللي عندها فيسبوك تبارطاجي مع اصدقائها لتعم الفائده. طبعا ما نستعملش برطمان، لا استعمل برطمان بلاستيكي، استعمل الزجاج افضل وافضل، لان الزجاج شيء صحي. نحاول اننا نبتعد عن البلاستيك قليلا. شوفوا اخواتي، احضر ملعقه من السكر الابيض هكذا، ندير 2 ملاعق كما راكم تشوفوا ونغلقها. هذه الوصفة طبعا من الصباح إلى المساء. أضع بصلة زائد السكر. أتكلم بلغة مش فصيحة، يعني سليمة كما نقولوا.
أتكلم بلغة سليمة لكي تفهمني أخواتي في العراق، لأني عندي مشتركات عراقيات. أضع بصلة وأضيف لها ملعقة أو ملعقتان من السكر، وأتركها من الصباح إلى الليل. في الليل ماذا أجد؟ عندما أفتح البرطمان أجد شراب سائل. هذا السائل طبعا خرج من البصل، أخرجه السكر طبعا، وأقوم بتناول هذا المشروب، ولا أشرب بعده الماء. أو إذا كان هذا المشروب نوعا ما قولوا لي يعني مركز، أخففه بقليل من الماء وأقوم بتناوله وداعا للكحة ووداعا. والفلوس التي أدفعها للصيدلي أضعها في الحصالة. ماذا بكم جربوها أخواتي الجزائريات وادعوا لي. يعني وصفة آمنة للحوامل والأطفال. أنتقل الآن إلى وصفة أخرى، ألا وهي وصفة اللفت. طبعا كاين اللي جربوها، هذه لفتة غسلتها طبعا ما حبش تخرج، بالك تقولوا جيجي راهي دير لنا خضرة محفونة. يعني عندي بزاف من اللي شريتها وراني وضعتها في الثلاجة باش ندير لكم بها وصفة، لكنني شوفوا هذا مثقاب. طبعا أقوم بحفر هذه الحبة. يعني هذا اللفت الأصل تاعو حار. هاي ليكم. يعني الذي لا يحتمل البصل يجرب اللفت، والذي لا يحتمل اللفت يجرب البصل. وفي المرة الماضية راني وضعت وصفة جميلة جدا للزكام عن طريق الزعتر وقشور البرتقال، مجربة أيضا. جربتها أخت قالت لي تهنيت من الزكام والحمد لله. ماشي نروحو نشرو غريباكس ومانيش عارفه واش وكذا. الادويه الكيميائيه هذه مضره جدا. كاين واحده الاخت قالت لي الام تاعها كانت تتناول باراسيتامول على الخوا، قالت لك دار لها سرطان الكبد والعياذ بالله. اذا ردوا بالكم، راني حاطه وصفه الصداع، او مش وصفه واحده، وصفتان، يعني يتوقف الصداع بدون باراسيتامول. لاحظوا. أقوم بإحضار ورق المطبخ، هذا الورق البلاستيكي. لماذا؟ لأغطي به الكأس كي لا يتأكسد. هذه الوصفة طبعا عندما أنهض في الصباح باكرا أقوم بهذه الوصفة وأضعها جانب الإناء إلى أن يأتي الليل. طبعا آخر الليل أتناول هذا المشروب الذي سوف يخرج من حبة اللفت. طبعا سوف يخرج منها شراب طبيعي. أو أغطيها بهذا الغطاء، هذا غطاء السكرية، وأضعها في مكان آمن. طبعا بالهناء والشفاء. سوف تتخلصون من الكحة بهاتين الطريقتين. هذه كما قلت لكم وصفة هايلة، وصفة جميلة جدا، مجربة. وصفة البصل ووصفة اللفت. لا تنسوني بصالح دعائكم. وكاين اخت في المنتدى راني حطيت التعليق تاعها تخلصت نهائيا من الام الروماتيزم. هذا الموجود، طبعا هذا الفيديو هو موجود في القناة. دايما نعاودها لكم ونقول لك عندما ترى مثلا وصفة مثل هذه فهي صدقة جارية عليك أنت، لأنك وضعت اللايك أو الجيم ووصلت إلى آخر. يعني واش نقول لكم، صدقة جارية علي وعليكم. والسلام عليكم، ولا تنسوا الصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم.